السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله هاد المرة غادي نطرقوا لواحد سوبر فاريابل وحده اخرى، لي كوكيز. دونك اولا بعدا شنو هو ان كوكي؟ هو واحد الفيشي، سي ان فيشي، واحد الملف كيتخزن في البيسي ديال ليوتيليزاتور من طرف السيرفر ديالنا، من طرفنا حنايا، من طرف اي سيت، اي موقع يقدر يخزن واحد الفيشي، واحد الملف صغير في لو بيسي ديال ليوتيليزاتور، يعني ماشي في السيرفر ديال ليوتيليزاتور. يعني حتى ليوتيليزاتور الا بغى يقدر يشوفو هاد لو فيشي. شنو فيه هاد لو فيشي؟ تقدر تكون فيه اي حاجه، تكون فيه دي انفورماسيون وحده ولا بزاف. جينيرالمون شاك كوكي كيكون فيه سميه ديال الكوكي مرابطه معاه لانفورماسيون، بحال شي طابلو، بحال شي اراي. عندنا السميه ديال الكوكي مع لانفورماسيون ديالو. هاد لانفورماسيون تقدر تكون اي حاجه، سميه، كنيه، دات، اج، اي حاجه. هاد لي كوكي نقدروا نكرييوهم بالبي اش بي. فيهم زوج ديال لي زيتاب. ليطاب ديال الكرياسيون كنصايبوا الكوكيز، الكوكي، و كنريكوبيريو الكوكي. هاد لي كوكي، لي كوكيز الجمع، كيما قلت لكم كاينين في البيسي ديال اليوتيليزاتور، يعني بحال كوتي كليون. يقدر يمسحهم، سيتادير كو فيهم واحد ديفو كو اليوتيليزاتور يقدر يتحكم فيهم، يقدر يمسحهم. و يعني سيتادير كو ما نقدروش نديرو به شي حاجه اللي ما نقدروش نريسكيو اننا نديرو به شي حاجه اللي كبيره بزاف، بما ان اليوتيليزاتور يقدر يتحكم فيه، يقدر يمسحو. ما نعولوش عليه مثلا ديما اصلا. في لا كرياسيون ديال لي كوكي نقدروا نديروا له واحد لاضات، مثلا نقدروا نقولوا له il s'expire، يعني هذا الملف اللي كريناه يتمسح من بعد واحد لاضات معينه. مثلا نكريي واحد لو كوكي نقولوا له في بي اش بي بلي هذا لو كوكي خصو يتمسح اوتوماتيكمون من بعد نهار، من بعد يومين، من بعد سيمانه مثلا، ويبقى الى حد ان لوتيليزاتور lui-même يمسحو. يقدر يمسحو. دابا راه كاين بزاف ديال لي لوجيسيال نتاع النيطواياج نتاع البيسي. اون فوا ديال لونسي شي واحد من هذوك لي لوجيسيال، هادي اوتوماتيكمون يمسح كاع لي كوكيز نتاع البيسي ديال لوتيليزاتور. سكيفي حتى الكوكي ديالنا اللي صايبناه غادي تمسح معاهم. كاين هاد لي لوجيسيال، وكاين حتى لي زوتيليزاتور اللي كيفهموا شي شويه في الديفلوبمون يقدر يمسحوا مانيوالمون. غادي نكتشفوا كيفاش حنا بعدا غادي نتعلموا كيفاش نديروا نمسحوا لي كوكيز مانيوالمون. دونك نبداو على بركه الله بالكود. باش تشوفوا نتاع لي كوكيز غير سيروا نتاع البي اش بي، السيت نتاع البي اش بي، وكتبوا كوكي غادي يخرج لكم. دونك اول حاجه غادي نتعلموها هي لا فونكسيون set كوكي. هي اول حاجه غادي نشوفوها. هاد set كوكي فيها بليزيور بارامتر. البارامتر الاول هو السميه، string name، une variable اللي تكون دو تيب string، يعني بين entre guillemets. la valeur ديالها comme second paramètre، واش تاكسبيرا ولا ما تاكسبيراش. الباث، الشومان الا بغينا نديرو واحد لو شومان بيان ديفيني. الدومين الا بغينا نسبيسيفيو الدومين فين غادي يخرج لو كوكيز، لو كوكي. بون بوليان واش بغيناه سيكيور ولا لا، على حسب وقيلا لاش تي تي بي اس جو بونس، و الاش تي تي بي اونلي. بون هادي هي اللي جو بونس تاع الاش تي تي بي اس، مي سي با اكزاكتومون هاد الزوج. انا غالبا ما كنستعمل حتى لهنا، سكيف هاد الزوج يعني خاصين شي حاجه. دونك فوالا نكرييو اول كوكي ديالنا، نفتحو مثلا index.php. فوالا باش نكرييو لو كوكي. دونك set كوكي
السميه ديال هذاك لو كوكي. مثلا نديرو ان كوكي، السميه ديالو اونتر غيومي كيما قلنا، ولا فالور ديالو. لا فالور ديالها مثلا هاد الساعه تكون داف ولا شي حاجه. كما العاده حتى كترافقي شي لاباج عاد كيخدم لو كود بي اش بي ديالنا وكيخرج لو كوكي. دابا كيفاش غادي نديرو نعرفو بلي تكريا ان كوكي؟ كاين جوج ديال الطرق، سواء غادي نمشيو الطريقه الاولى نتاع انسبكتي ليليمون، كنمشيو ندخلو الا كنتو في فايرفوكس حتى هي راه فيها انسبكتي ليليمون، ولكن شحال هادي ما خدمت بفايرفوكس. جو بونس غادي يكون عنده نفس بون سيغ كروم. كنمشيو للانسبكتور ديليمون، كنمشيو لغوسورس كوكيز، كندخلو للسيت اللي بغينا. هنا نلقاو مجموعه ديال لي سيت، كندخلو للسيت اللي بغينا وكنلقاو لو السميه ديال الكوكي ديالنا ولا فالور ديالو، الدومين ديالو. الدومين اوتوماتيكمون حنا ما غيرناهش، باغ ديفو غادي يكون السميه ديال الدومين اللي كريينا فيه دابا لوكال هوست. الباث هو لو شيما، لو شيما راه تكريا في لو دوسيي بي اش بي. اكسبيراسيون غادي تاكسبيرا حتى يمسحوا ليوتيليزاتور. دونك هنا ما عندناش واحد لا دات معينه. السايز هذه غير لو نومبر دوكتي. مثلا هذه 11 غادي نلقاو هنا 11 الحرف واقيلا، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. السميه ولا فالور 11 الاوكتي، بما ان تقريبا كل حرف ان اوكتي. HTTP واش HTTP ولا HTTPS ولا هادي سيكيور وقيلا، المهم وحده فيهم تاع HTTPS. حنا لحد الان نكتفيو غير بالسميه ديال لو كوكي ولا فالور ديالو. مزيان، قلنا هذه الطريقه الاولى باش نشوفوا ان كوكي واش تكريا ولا ما تكرياش، نسدو هذه. دابا الطريقه الثانيه، دابا صافي نقدر نمسح هاد لا فونكسيون، راه كرييت لو كوكي ولو كوكي دابا راه عندي في الباسي ديالي. دابا نقدر ندير به غير كيفاش نقدر نعيط عليه بالبي اش بي. لاحظوا معايا مزيان، غادي ندير عاوتاني واحد البرانت ار على شنو؟ اكسكيوز، برانت ار على هاد لا سوبر جلوبال. هادي دابا سيت كوكي هذا سيت اون فونكسيون كتسمح لنا اننا نكرييو ان كوكي. هادي سيت اون سوبر فاريابل اولا سوبر جلوبال كتسمح لينا اننا نريكوبيريو لو كوكي. سيتادير دونك هاد سوبر جلوبال حتى هي غادي تكون عباره عن اري، غادي نمشي نكتشفها في البرنت ار. شوفوا شنو غادي يعطيني كاع لي كوكي اللي عندي. ان كوكي بيان سور عباره عن طابلو، الاندكس ولا فالور كيما العاده. عندي لو بروميير اندكس اللي هو ان كوكي، هو الكوكي اللي كرييتو بلا فالور داف. مزيان مفهومه حتى دابا؟ تري بيان. شنو غادي نمشيو نديرو دابا؟ غادي نمشيو نكريو ان دوزيام كوكي. سيت كوكي دابا حنا غرضنا غير بالسميه. مثلا غادي ندير جو بونس با بلي عندنا، المهم دوزيام كوكي. غادي نجرب نشوفو واش عندنا الحق نديرو الرقم الاول. جو بونس المهم ويب مثلا، ها هو ان دوزيام كوكي فا ايتر كريي و غادي ريكوبيريوه او ميم طون. فوالا دوزيام كوكي فيه لا فالور ويب. غادي نمشيو لهنا لانسبكتور نفس اللعيبه، كنمشيو للريسورس كوكي لوكال هوست، كنلقاو لو دوزيام كوكي ديالنا تكريا بنفس لي فالور. تري بيان، حتى دابا مزيان. وكيبقاو ريكوبيريو اي حاجه. دابا حنا مريكوبيرين الطابلو كله، اجيو معايا دابا غادي نريكوبيريو غير حاجه وحده. مثلا غادي نخلي هذاك الطابلو، غادي ندير واحد الايكو، مثلا ايكو ديال بي ار. غادي ندير ايكو ديال كوكي. كوكي عباره عن طابلو، ونختار الاندكس اللي بغيت انا. بغيت لو بروميير اندكس اللي هو ان كوكي. اهو
دابا نورمالمون غادي يخرج لي الطابلو، يخرج لي داف لا فالور ديال ان كوكي. الاندكس ان كوكي في لو طابلو ديال لي كوكيز. تري بيان، مزيان. واحد القضيه، الا مثلا رجعنا وكريينا واحد لو كوكي واحد اخر بنفس السميه نتاع هذاك القديم، نفس السميه نتاع شي كوكي قديم، مثلا ان كوكي غادي نقولوا دابا ان كوكي شنو كتساوي؟ كتساوي داف. لاحظوا معايا نرجعها ان كوكي تساوي ويب بحال شي فاريابل، بحال الا غادي نبدلو هادي اكرازاه، غادي نبدلو لا فالور ديالو بحال شي فاريابل عادي. فوالا ان كوكي رجعات ويب، وها هي بينها لي هنايا تساوي ويب. تري بيان. دونك الى مثلا بغينا حنا نكرييو دي كوكيز، مثلا هادي باش ما نبقاوش اشاك فوا اكرازيو لو كوكي، نقدروا نديروا واحد لا فيريفيكاسيون ديما غادي نبقاو نديروا واحد لا فيريفيكاسيون. مثلا مثلا نديروا if and if. مثلا باغي نكري واحد لو كوكي سميتو تيست، ياك غادي تكون فيه لا فالور تيست. اول حاجه غادي نديرها هي نفيريفي واش لو كوكي اكزيست. كوكي لو كوكي تيست if بلا فالور بلا فونكسيون is set. غادي نقولو if is set كوكي ديال تيست، الا كان هاد لو كوكي exist، او لا بلوتو الا كان نيكزيست با، ندير هنا علامه تعجب، علامه تعجب في الاول باش نقول له لو كونترير. الا كان هاد لو كوكي نيكزيست با، الا كان ما كاينش، غادي تكرييه لي. لاحظوا معايا مزيان، غادي ندير هنا، غادي نخلي لو طابلو، غادي نمسح هادي نخليو لو طابلو، دونك غادي يبان لي في لو طابلو. بون دابا لو كوكي تكريا، غادي يبان لي دابا لو كوكي تيست اللي يساوي تيست. مزيان. دابا مثلا غادي نشوف، غادي نبدلو لو كونتوني. دابا شنو غادي يفيريفي واش لو كوكي تيست اكزيست او با. سي il existe ما غادي يدير والو، سي نيكزيست با غادي يبدل لا فالور. هو نورمالمون دابا il existe، دونك ما غاديش يبدل لا فالور، غادي ينقص هاد لا كونديسيون. سكيفي الا درت سي رافريشير، بون فوالا تيست تساوي تيست بقات كيما هي، حتى حاجه ما تبدلات، حيت لو كوكي دابا عندي لو كوكي اكزيست عادي جدا. دونك بحال هكا كنبقاو نديرو بيه لي فيريفيكاسيون باش ما نبقاوش اشاك فوا نكرييو لو ميم كوكي ونبقاو نكرازيو لي دوني لي انفورماسيون تاع داك لو كوكي. مزيان. دابا غادي نشوف الطريقه باش غادي نسوبريميو ان كوكي كما عاده، كما شفنا دابا الطريقه المانيوال والطريقه ديال بي اش بي. نشوفوا المانيوال هي الاولى، كنمشيو مثلا للانسبكتور ديليمون تاع كروم في نفس البلاصه، غادي نختاروا لو كوكي اللي بغينا. مثلا بغينا هذا ان كوكي، كنمشيو كنديروا له ديليت ولا سوبريمي على حساب. بون هنا كلشي تقريبا بالفرنسي، نيتورك اليمنت لا بالانجلي ماشي مشكل. فوالا نقدر ندير كلير ال، الا درت كلير ال لازم تمسحو كاملين. ريفريش، ها هي ريفريش هنايا ولا هنايا ريفريش، هادي اكتواليزاسيون صافي. كلير كيتمسحو كاملين، ديليت نمسح غير هذاك الواحد. مثلا اختاريت هذاك مسحتو، غادي نمشي نشوف واش تمسح لي من هنا. فوالا سي بون، ساهله ماهله. دابا الطريقه اللي نقدروا نمسحوا بها ان كوكي بي اش بي، مثلا غادي نجي لهنا غادي نقول له دابا كوكي سي ان طابلو. جو ما رابيل با اكزاكتومون واش شفنا لي واحد لا فونكسيون اللي كتمسح لينا لي فالور من الطابلو، مي بون كاينه واحد لا فونكسيون سميتها ان سيت كتمسح لي شي اندكس من الطابلو. دابا خصني ندير لها غير لقينا اندكس باغي انا، الا كتبت لها غير هكا كوكي غادي تمسح لي كاع لي زاندكس. وانما الا سبيسيفيت لها اختاريت لها واحد لو كوكي، مثلا غادي نقولها لو كوكي تيست، غادي تمسح لي لو كوكي
تيست، وهذه نمسحو لا كرياسيون، نقولها مسحي لي تيست. بون دابا راه نورمالمون تمسح. ولكن خصنا نزيدو معها واحد القضيه واحده اخرى، حيت لي كوكي ما كينفعش معاهم غير انسيت، خصنا نديرو له انسيت باش يمسح لو كوكي من بي اش بي. كنزيدو له واحد القضيه واحده اخرى، هي سيت كوكي. بحال حنا غادي نكرييو شي كوكي مثلا ياك، وكنسبيسيفيو هذاك الكوكي اللي بغينا نكرييوه. بون pour la valeur كنديرو نول، و pour le troisième paramètre كنديرو موان 1. le troisième paramètre هو le paramètre d'expiration. علاش هاد القضيه؟ troisième paramètre le voilà نتاع l'expiration. علاش هاد القضيه؟ حيت في البي اش بي غادي يكون مستوكي الكوكي في جوج بلايص، في لا ميموار ديال بي اش بي باش نحيدو من لا ميموار كنديرو انسيت، و في لو فيشيي عند لوتيليزاتور. هذه هي القضيه عند لي كوكي، سكيفيك خصنا نحيدوه من لا ميموار هي اولا، وخصنا نحيدوه من لو بي سي ديال لوتيليزاتور. سكيف غادي نوليو بحال مثلا غادي نكرييو وهي سيت كوكي، نديرو له نفس السميه ديال الكوكي اللي بغينا نحيدو، لا فالور غادي تكون نول، وغادي نتاع ليكسبيراسيون هذا لو طون، هذا نورمالمون خصو يكون تاريخ، ولا درنا له موان 1 بحال اللي صافي قضينا عليه. دابا نورمالمون غادي نديرها في فيشير، فوالا هو لو كوكي مشى. تري بيان، دابا اكتشفنا الاساسيات. دونك دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو واحد لو بيتي اكزامبل. مثلا غادي نسيبريميو هاد لو كوكي هذا، نديرو كلير ياك. انا غادي نجيو مثلا غادي نمسحو هاد الشيء. شنو غادي نديرو مثلا؟ غادي نديرو واحد لو بيتي فورمولير ياك، فورم. بون غادي نخليوه دو تيب get، هي اوتوماتيكمون غادي يكون get. غادي نديرو فيه واحد الانبوت تيب تكست، غادي يكون فيه name مثلا لو نون ياك. نقدروا مثلا نزوقو هاد الانبوت، نديرو هنا votre nom ياك. نزيدو مثلا votre prénom votre âge، مثلا هنا نديرو prénom votre prénom، وهنا نديرو مثلا âge votre âge، زوقها مثلا نديرو âge، فوالا باش يكون مضبوط مثلا. وواحد الانبوت دو تيب l'input voilà de type مثلا submit اللي عنده la valeur ajouter ولا envoyer ولا شي حاجة. très bien مزيان. دابا نورمالمون هنا خصني نلقى عندي واحد لو فورمولير، خليوها هكا بازيك ولا ما نديروش سي اس اس غير باش نفهمو مزيان القضيه. دابا كل input من هادو c'est une valeur get ياك. دونك غادي نجي اول حاجه مثلا غادي نجمع لي get ديالي نرجعهم اون طون كو فاريابل بلا فيريفيكاسيون. غادي نديرو شويه داكشي مضبوط. يلاه مثلا غادي نديرو الاولى هي get no، راني كنجيب لو نو غادي نحطو هنا، غادي نشوف واش is set ياك، واش is set. الا كان set غادي يساوي لي مثلا html special cars ديال هادي. الا ما كانش set غادي يساوي لي null ولا false. très bien، غادي نعاودوها 3 ديال المرات. مثلا عندي هنا prénom عندي لاج، غادي نجيب ريكوبيري لاج اي لاج. مزيان، دابا كل وحده ريكوبيريتها ودرت لها الكونديسيون ديالها. تري بيان، داكشي مزيان. دابا مثلا غادي نشوف لو فورمولير، غادي نخليها بهاد الطريقه نتاع ولا انا غادي ندير else ياك else، وهنا عاد end if. علاش
هنا شنو غادي نفيريفي؟ غادي نفيريفي مثلا باش نفورسي لوتيليزاتور انه يدخل لي لي زانفورماسيون. مثلا هذا رجع هاد الانبوت اوبليغاتوار وهذا اوبليغاتوار وهذا معليش هذا فاكولتاتيف. مثلا نقدر بعدا نديرها هنا بالبلاش تامر. هنا كاين واحد الجديد ريكواير، كنكتب له غير ريكواير باش الا ما كانوش عامرين كيقول له بالسيف عليك تعمرهم، ولكن غادي نزيد له حتى لا فيريفيكاسيون بي اش بي. مثلا غادي نقول له if مثلا خليها هكا if نو and prénom صافي. اون فوا كنديرو لو نون نو راه ديجا فيريفيي. الا كان هذا ايسات راه غادي يكون يساوي شي حاجه، وحنا ما حدنا حنا قلنا ديجا قلنا باللي الا كان لا فاريابل كتساوي شي حاجه من غير undefined نيل ولا زيرو راها مزيانه. دونك هنا راه يدير لي زيرو راه ما كتعتبرش زيرو الرقم، كتعتبر زيرو لو سترينغ حرف يعني، وتا داك الزيرو الحرف راه يعني كيدير شي حاجه يعني راه كيساوي ثرو يعني هذا محد هذه تساوي ثرو هذه ثرو مزيان هذه يطبق ليها هادشي اللي هنايا. تري بيان فوالا. دابا شنو غادي نديرو؟ مثلا غادي نشوفو نديرو واحد لا دوزيام فيريفيكاسيون مثلا ديال اش لا فيريفيكاسيون. انا دابا شنو بغيت ندير؟ بغيت اون فوا دي يدخل لي دوك لي زانفورماسيون كنت نستوكيهم في شي بلاصه. نقدر نستوكيهم في فيشيي، حنا مازال دابا ما شفناش لي باز دو دوني. نقدر نستوكيهم هي نورمالمون فين خصني نستوكيهم في واحد لا باز دو دوني مازال ما شفناهاش. حنا شفنا لي فيشيي نقدر نستوكيهم في ان فيشيي فايل بوت كونتنت. نقدر نستوكيه في لي كوكيز. نقدر نستوكيه في لي سيسيون مازال ما شفناهم نشوفهم الحلقه الجايه ان شاء الله. دابا حنا كنشوفوا لي كوكيز غادي نستوكيهم في لي كوكيز غير شنو هو نقدر نستوكي فيه لي زانفورماسيون اللي ماشي كونفيدونسيال، لان ما حد ليوتيليزاتور يقدر يشوفهم، يقدر حتى صاحب ليوتيليزاتور يشوفهم. جا عند ليوتيليزاتور شي صديق ولا شي حاجه غادي سبحان الله يكون في الديفلوبمون غادي يمشي يشوف لي كوكيز ديالو، دونك ما خصوش مثلا يلقى المود دو باس ولا يلقى شي حاجه. مفهوم؟ تري بيان. دونك شنو كنت باغي ندير 7 كوكيز فوالا. نخليها السميه ديالو لو نو. لا فالور غادي تكون لا فالور ديال لا فاريابل نو. هاد لا فاريابل غادي نفيريفيوها هنايا كان داكشي كلشي مزيان. هادي تدخل هنايا شنو هي؟ غادي نزيد واحد لو بارامتر واحد اخر. مثلا غادي نقول له كتاكسبيرا الا بغيت نزيد الاكسبيراسيون راه كتكون بالتايم ستامب. سكيفيك غادي ندير ديك الطريقه اللي تعلمنا. مثلا غادي نقول له تايم هي ديال دابا لو طون ديال دابا زائد واحد 60 ثانيه فوا 60 دقيقه فوا 60 60 ثانيه ياك هي دقيقه فوا 60 هي ساعه فوا 24. مثلا حنا دابا في النهار. دابا غادي نختار هنا شي رقم مثلا نقول له 5 ايام مثلا فوالا غادي يبقى 5 ايام. داكوغ سي بون. الباث بلاش راه اوتوماتيكمون غادي يدير لي الباث اكسيتيرا. دابا انا هنا في هاد الفيريفيكاسيون كنت باغي نفيريفي واش هاد لو كوكي اكزيست ديجا ولا نيكزيست با. نقدر نديرها نقدر مثلا ما نديرهاش. الا كان اكزيستي ولا ما اكزيستيش غادي نصايبو دو فاصون غادي اكرازي هذاك اللي فات كيف غادي يبقى يزيد له في لا ديوري على حسب انا شنو بغيت. واش بغيت هذيك لا ديوري تبقى فيكس او لا معليش ماشي مشكل الا تبدلات. حقاش الا بغيتها تبقى فيكس مثلا خص لو كوكي بالسيف عليه يتمسح من بعد 5 ايام يعني ما خصناش اكرازي لو كوكي. خص نستنى نفيريفي اشاك فوا لو كوكي واش كاين ولا ما كاينش، حتى الا ما كانش كاين عاد نكرييه باش اون فوا يوصل ل 5 ايام ديالو كيتسيبريمو. مثلا على سبيل المثال انا غادي نفيريفي نو. شنو باقي اخر؟ باقي سيت كوكيز نتاع برينون وديال اج داكوغ. إلس هنايا هاد الإلس ديال من ديال هاد الإف يعني إلا كان هذا وهذا يساوي ثرو. إلا كانوا يساوي فولس نديرو له واحد ليكو vous devez remplir tous
les champs sauf âge. Voilà, sauf âge. Très bien. D'abord, normalement, on va dire un rafraîchissement. Et là, vous devez remplir tous les champs. D'accord, mais انا فوقاش بغيت هذيك هاد الايكو ما بغيتهاش تبان من الاول، بغيتها حتى تيتونفويا لو فورميلار. فوقاش غادي نديرو يتونفويا؟ مثلا غادي نقول له حتى تكون تتكون هذه ايسات، تتكون ايسات وتكون تخالف النيل. بون هي نورمالمون دابا حيت هذا دار لي نيل مشى ديريكتومون. كيف انا غادي نزيد له ايسات هنايا ديال هادي، غير وحده فيهم. مثلا نقدر ندير وحده فيهم، نقدر ندير مثلا كلهم. بغيت ندير كلهم هي نخليها بحال هكا في ايسات خصي اكزيستيو. فوالا عندي شي مشكل if ايسات وي هنايا دابا حيت هادي دابا سانيكزيست با. كيف كيفوت في هادشي كامل كيجي لهنا كينقص ديريكتومون لهنا. كيف نقدر ندير مثلا هاد ايسات نقدر نجمعها عليهم كاملين مثلا من هنا كاع، نقول له حتى يكون شي واحد فيهم عامر. if ايسات هنايا مثلا ياك اند اف. هاد الاند اف مثلا ديال هاديك حتى هي تونفويا شي واحد فيهم، يعني حتى يريكوبيري شي واحد فيهم عاد يبدي يخدم هادشي كامل. وحدو مازال ما اونفويا حتى شي وحده، ما يبين لي والو. سي بون فوالا مزيان. دابا الا درت اجوتي فوالا غادي ريكوبيريهم هنايا. هي نورمالمون ريكواير، نورمالمون هاديك خاصها تخدم. خاصو يقول لي بلي بلي هادي راها اوبليغاتوار. المهم ماشي مشكل، هيا نتاع البي اش بي خدمات. جو بونس راني غلطت في الكتابه نتاع هادي ولا شي حاجه، ماشي مشكل. وي سي بلوتو هنا ريكوايرد جو بونس، ماشي ريكوايرد. داكوغ سكي في كو المهم ديال بي اش بي دابا راه خدامه مزيان. vous devez remplir tous les champs sauf l'âge. سكيف هنا غادي ندير مثلا سميتي ياك الكنيه والسميه هنا مثلا لاج. ندير اجوتي 18 لا ليني 18 ديفينايد اندكس. وي هنا نورمالمون خاصني ندير اي 7 ماشي if اي 7. يعني غادي نونفويي لي شون. نرجع تاني نكتب سيتي فوالا 22. داكوغ نشوف لي كوكيز ديالي توجور با. دونك عندي شي مشكل واحد اخر. واه هنايا خاصني ندير نيكزيست با. سيل نيكزيست با ماشي سيل اكزيست. فوالا نفس اللعبة عاوتاني طولت شي شوية، شي مشكل، من الاخطاء نتعلم. فوالا فينالمون هما لي كوكيز ديالي تكرياو بلا دات ديالهم. لاحظوا معايا هنا لا دات اليوم رحنا 5 في الشهر. انا درت لهم 5 ايام كيف يطلع 10 ماي. 10 ماي هادي تاكسبيرا. داكوغ تري بيان. فوالا دونك درنا واحد لو فورمولير كي ريكوبير لي فالور. اولا كنديرو له كنشوفو باش ما يطلعليش هاد ليرور في البدايه. كنشوفو واش واحد فيهم بعدا اكزيست ولا الا بغينا نديرو كلهم. الا ريكوبيرينا واحد فيهم يعني هادي بحال الا قلنا له بلي الا لوتيليزاتور كليكا على اجوتا. ها هي ديك نتاع لاش تي ام ال خدمات لاش تي ام ال 5 ريكوايرد. الا كليكا عليها لوتيليزاتور و انفويات لي دوني
كيشوف واش فريمون تونفويات هنا. الا فريمون تونفويات غادي يدخل هادي ويبدي ريكوبيري لي دوني. ها هي لا فاريابل نون لا فاريابل برينون كيفيريفي واش مزيانه. الا ما كانتش مزيانه، الا كانت مزيانه يدير لها html سبيشال كارز نتاع السيكوريتي، سينو يدير لها نول اكسيتيرا. هنا يدير لها يشوف واش فريمون هادي وهادي عامرين. الا كانوا عامرين عاوتاني يفيريفي واش لا فاريابل كوكيز كاينه ولا ما كايناش. حتى الا ما كانتش كاينه عادي كريي لي كوكيز. سي بون. ابري نقدروا نشوفوا سوا نستناو ان لو كوكيز يتاكسبيرا، سوا حنا غادي ناكسبيريو وفق ما بغينا. المهم ابري صافي. دابا اون فوا غادي يكونوا عندنا لي كوكيز نقدر ندير بهم اي حاجه. مثلا سوا غادي نبينهم ندير لهم ايكو ولا اي حاجه كيما شفنا. مثلا نكتب هنا bienvenue le nom au prénom. فوالا. هنا الا بغيت هادي متبانليش بون كاينه واحد اللعيبه. الا بغيت اون فوا تونفويا وهادي ما تبانليش كاينه واحد اللعيبه ولكن مازال ما قريناهاش. الا بغيتو نديروها هنايا واش هي عاوتاني خص هاد لو كود يكون الفوق. هاد لو كود كله خص يكون الفوق. بون ماشي مشكل، جو بونسي اللي عطيتها لكم دابا. غير شنو هي مخصكمش تلفو صافي. مثلا الا اونفويينا هادشي كامل مشى مزيان، كاين واحد لا فونكسيون سميتها هيدر. هيدر شنو كنكتبو فيها؟ لوكيشن index.php. الا هادشي كامل فات مزيان وكريينا لي كوكيز كيدير لي واحد ريديريكسيون. هادي سي اون ريديريكسيون سيتادير كو هادي ريديريجي لي لاباج، يعني هادي يرجعها لي لاندكس. اون فوا هادشي كامل هادي يكمل كيرجع لي لاباج لاندكس. سكيفي كو اون فوا هادي كليكي على اجوتي. مثلا دابا غادي نحيد هاد لا فيريفيكاسيون تاع الكوكيز حقاش دابا لي كوكيز راهم، ولا نخليها. نقدر نخليها مثلا ونسيبريمي لي كوكيز من عندي ونرجع ندير كاع داكشي كامل. مثلا فوالا غادي نسيبريمي لي كوكيز، ندير هنا كلير و مثلا فوالا لاحظوا معايا. داكا نضيف هنا 26 هنا. فوالا حتى هنا نورمالمون خصني ندير واحد لا فيريفيكاسيون دي كوكيز. هنا هاد ليكو غادي تبان لي تيكونوا لي كوكيز كاينين. مثلا اند اف هنا غادي نقولو ماشي اف ديفيرون دي اي 7 ما اف اي 7، يعني حتى يكونوا لي كوكيز كاينين غادي يبين لي ديك الايكو. فوالا دابا هي عندنا لا بيتيت ابليكاسيون ديالنا. الا كليكا في اجوت غادي يقول له غونسيني لو شون. ندير لو شون الاول غادي نكليكي في اجوت غادي نقول له زيد الثاني اللي هو ريكوايرد. حتى الا زعما ما كانتش عنده هاد اللعيبه خدامه، جو بونس هاد اللعيبه دابا راه خدامه في كاع لي نافيغاتور. ما كانتش خدامه في شي نافيغاتور، كان عنده شي نافيغاتور قديم ولا ما عرفت انترنت اكسبلورر بوتيتر ما يخدمهاش، غادي نديرو كوميم لا فيريفيكاسيون افيك بي اش بي. الا ما عمرهمش غادي يقول له فو ديفي رونسيني تو لي شون. داكوغ. دونك اون فوا كيكليكي في اجوتي ليوتيليزاتور فوالا مكيبانولوش لي بارامتر، كيمشي ديريكتومون كيستوكي لي كوكيز وكيدير واحد لا ريديريكسيون بلا فونكسيون هيدر. فوالا هادي هيدر راه فيها بليزيوغ هادي نورمالمون خصها تكون في درس، ولكن ما حبيتش انا نديرها في هاد الايام، يعني خليت حتى نميتريزيو بي اش بي حيت فيها بزاف ما يدار. فوالا دونك اون فوا كتونفواياو لي دوني كتبان بيانفوني الكنيه والسميه. هنا نورمالمون نزيد غير واحد لاسباس هنايا اي فوالا سي بون. دونك فوالا جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. كاين شي كاستيون ولا شي حاجه خليوها في لي كومونتير. دونك حتى المره الجايه ان شاء الله. مع السلامه.